إذا تمسكنا بالثلاث الآيات هذه والله أنها كفيلة أن تخرج الإنسان من الظلمات إلى النور. الله. الآية الأولى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أتريد أن تسلك الطريق الأحسن؟ عليك أن تتمسك بالقرآن. يا سلام. يقول الإمام السعدي في هذه الآية: يهدي للتي هي أقوم، يهدي إلى أفضل العقائد، ويهدي إلى أفضل العبادات، ويهدي إلى أفضل الأخلاق. هذا القرآن. الآية الثانية: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. قال العلماء: معنى فيه ذكركم فيه شرفكم وفيه عزكم، الله، وفيه رفعتكم في الدنيا وفي الآخرة. ثم قال: أفلا تعقلون، أفلا تعقلون. الآية الثالثة والأخيرة في صدر أول سورة إبراهيم: ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. هذا القرآن من تمسك به أخرجه الله من ظلمات الشرك والبدع والمعاصي إلى نور الإسلام ونور القرآن ونور الهداية. اللهم اجعلنا منهم. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم